السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صبحكم الله بالخير جميعا. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم بتوفيقه وأن يفتح لنا أبواب الخير. يا إخواني، والله السعادة والأنس والسرور والفرح واللذة والنعيم كله في القرآن. الخيرات والبركات والرحمات تتنزل على قارئ القرآن، فلنكثر من قراءته، نكثر من الجلوس مع القرآن، نخلو بالقرآن ونقرأ منه. يعني بعض الناس للأسف يقول أنا وردي من القرآن صفحتين أو 3 صفحات يوميا. بعض الناس يقول أنا داخل في جروب مع مجموعة من الشباب نقرأ 2 أو 3 صفحات. أو أحد الأخوات مثلا تقول أنا في جروب مع مجموعة من البنات نقرأ 2 أو 3 صفحات. ليه؟ هذا قليل يا إخواني، هذا قليل. حنا عندنا الحسابات والمقاطع كلها نتابعها، تابعنا التافهين والتافهات، تابعنا المشاهير، تابعنا كل الناس، تابعنا اليوميات، تابعنا الرياضة، تابعنا الأخبار. ما استفدنا شيئا. لماذا هذا الزهد بالقرآن؟ صحيح 2 أفضل من لا شيء، لكن 10 صفحات من القرآن أفضل من 2. 20 صفحة من القرآن أفضل من 10 صفحات، وهكذا. كلما أكثرت من القرآن نزلت عليك البركات وانفتحت لك الأبواب المغلقة، ورضي عنك الله سبحانه وتعالى وثقل ميزانك بالحسنات. يا أخوان، القرآن كتاب هداية، كتاب شفاء، كتاب نور، كتاب رحمة، يهديك للتي هي أقوم، يهديك لكل خير في الدنيا والآخرة، يشفع لك يوم القيامة. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيع لأصحابه. الحرف الواحد فيه 10 حسنات. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف، خير عظيم. فيا أخواني، نحن بحاجة إلى أن نعود للقرآن، نكثر من تلاوته، نكثر من الجلوس مع القرآن. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم. احرصوا يا أخواني على القرآن، احرصوا ما دمتم في زمن المهلة. المحروم من حرم تلاوة القرآن، المحروم من حرم الجلسة مع القرآن، المحروم من حرمه الله سبحانه وتعالى لذة قراءة القرآن. أسأل الله أن يوفقنا وإياكم في الدنيا والآخرة، وأن يجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهله وخاصته.